وتطبيقا لمبدأ الام في بي وردا على سؤال اتبعت لي، هل لازم يكون معايا راس مال علشان ابدا مشروعي؟ النهارده هحكي لكم على سر من اسرار البيزنس بتاعي. لما كنا في الاول كنا محتاجين نقلل التكاليف على قد ما نقدر وما يكونش عندنا اي مصروف مش بيدفع في مكانه، وزي ما معروف في شركات السوفت وير اعلى مصروف هو الاجور، وده كان هدفي اني اقلل المصروف ده على قد ما اقدر. فاستعنت في تنفيذ مشاريعي بمبرمجين فريلانس، وده طبعا علشان اكون ضربت عصفورين بحجر واحد. الاول اني اقلل الضغط عليا، اني اوفر شغل للموظف ده علشان ما كنتش بدفع مرتب على الفاضي، والتاني اني فتحت لنفسي شريحه اكبر من التكنولوجيز اللي اقدر اتعامل بيها، لاني بطلت اتقيد بتكنولوجي معينه. الموظفين اللي عندي هي دي بس اللي يعرفوها، وبصراحه قابلني تحدي اجيب منين فريلانسرز جودة شغلهم والتزامهم عاليين، وده بقى هعمل لك بيه فيديو منفصل. وبقراري اني اشتغل مع الفريلانسرز قدرت اوفر لشركتي جزء كبير من المصاريف وحميت سمعتي في السوق، لاني ما عينتش شخص ومعرفتش اوفر له شغل في مجاله واضطريت استغنى عنه. هتيجي تقولي ازاي وفرت، خصوصا ان كلنا عارفين ان الفريلانسرز ساعتهم اغلى من الموظفين. هقولك كلامك صح في حاله انك موفر شغل لموظفينك على طول ومفيش هدر في ساعة واحدة على الأقل. لكن بما ان شركتي كانت لسه جديدة في السوق وعدد المشاريع ما كانش كبير، فالفريلانسنج كان حل مثالي، لان ساعتهم اغلى لكن مفيش فيها اي وقت ضايع، فبالتالي وفرت. لو حسيت انك استفدت ما توقفش الاستفادة عندك، واعمل لايك وشير وسبسكرايب علشان يوصل لكم كل جديد.